السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كديرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في القناة ديالي شهيوات رشيدة. اليوم غنحضر معكم واحد البطبوط بالقمح الكامل وبالشعير، الدقيق ديال الشعير. كيجي زوين هذا البطبوط وصحي وكيجي هائل. ودابا ندوزو لطريقة التحضير مع تقديم المقادير. بسم الله على بركة الله. عندي هنا ماء دافي، عندي واحد جوج زليف ديال القمح الكامل، هو الدقيق اللي بنخالته كيف ما كتشوفوا. اختاريت جوج زليف، وانتم تعبروا بالاناء اللي بغيتو للزلافه اللي بغيتو. عندي هنا زلافه ديال الدقيق ديال الشعير، ها هو مطحون نيل، وعندي زلافه ديال الدقيق الابيض او الفورس، نوعيه جيده. وتقدروا ديروا غير بالدقيق الكامل وبالشعير، ولكن لما كيبغيش تجمع لكم الخليط كتزيدوا زلافه ديال هاد الدقيق ديال الفورس. انا رزت غير شويه من الفوق الكماله تاع ديال الشعير. عندي واحد المعلقه كبيره ونص ديال الخميره ديال الخبز. عندي واحد المعلقه صغيره ديال السكر حبيبات او السكر سنيده، حيت هذا السكر هو اللي كيغذي ليا الخميره. وعندي معلقه ديال الملح. ودابا ندوزو لطريقه التحضير على بركه الله. ودابا عندي هنا واحد القصريه فاش غنعجن. دابا غنضيف هذوك جوج زليف ديال القمح الكامل. هذاك البطبوط كيجي صحي وكيجي زوين. غنزيد هذيك الزلافه ديال الدقيق ديال الشعير، وهذا الخليط ديال العجينه انا كما قلت لكم زايده فيه الشعير من التحت. غنخلطهم كلهم مع بعضياتهم. غنضيف هذيك المعلقه صغيره ديال السكر والخميره. ودابا غنبدا نجمع بالماء دافي. بسم الله على بركه الله. وهاد العجينه كيف ما كنديروا بها البطبوط او هاد خبز المقله، كيف ما كنعجن بها الخبز اللي نطيبو في الفران، الخبز العادي كيجي خبز زوين بزاف وصحي. هاهي من بعد ما جمعتها كنبقى ندلك فيها حتى كتدلك ليا مزيان. هانتوما ما كتلصق ما حتى شي حاجه، واخا فيها الدقيق ديال الشعير. واحد قسمين المكانه راه كتجي مرخوفه، وكنبقى نزيد في الماء شويه بشويه. ها هي من بعد ما عجنتها ودلكتها مزيان صبحت بهذا الشكل. راه كتجي خفيفه بزاف كيف ما كتشوفوا، كتبقى تلصق ليا في يديا، ما تخافوش منها. دابا غادي نخليها تخمر في هذه القصريه، غنغطيها ونخليها تخمر، وعاد من بعد نرجع معكم. غندير واحد شويه ديال زيت الزيتون في يدي بهذا الشكل، وغندير بلاستيك غذائي غنغطيها به باش دغيا تخمر بهذا الشكل. نتقل عليها ونخليها تخمر. ها هي من بعد ما خمرات هذيك العجينه اللي ديال البطبوط اللي درت معكم صبحت بهذا الشكل. كتجي رطبه
خمرات مزيان. دابا غنبدا نلولب فيها. عندي الدقيق الكامل بنخالته، دقيق القمح. بسم الله بهذا الشكل. غنبدا نلولب فيهم كاملين بهذا الشكل. من بعد ما لولبت كلشي غندير الدقيق في هذه القصريه، وغندير ديك اللي كورتها في الاول. بهذا الشكل. انا كنسميه خبز المقله، حيت هذا البطبوط كنقدروا ندوزو به الطاجين، ندوزو به الماكله. وهو من بعد ما قرصتو دابا غادي نهزو، غنديرو فوق واحد البلاطو ولا فوق شي مكان، ونحطو بهذا الشكل، وغنعاود نغطيه ونخليه يخمر المره الثانيه، حيت ما هو خامر المره الاولى ما غياخذش الوقت كتير باش يخمر، وغادي نرجع باش نبدا نخبز فيه. ها هي من بعد ما خمر ليا البطبوط وصبح بهذا الشكل. دابا درت المقله تسخن، مقله ثقيله، وغادي نبدا نخبز فيه. من بعد ما درت المقله السخونه ثقيله تسخن عفوا، دابا غنرمي فيها داك البطبوط وغنخليه حتى يطيب من الجهه الاولى، وغنقلبو على الجهه الثانيه. هو من بعد ما طاب من التحت غادي نقلبو. شفتوه معايا كيفاش تنفخ. بسم الله. ودابا نطيبو من الجهه الاخرى ونرجع معكم. غنبقى بهذه الطريقه حتى نكمل كل شيء. داك البطبوط اللي عندي او خبز المقله ونرجع معكم. هو من بعد ما كملت البطبوط ديال القمح الكامل والشعير، كيجي بهذا الشكل، كيجي زوين وخفيف وصحي. هذا البطبوط او خبز المقله كيجي اكثر من رائع. انا كنديرو بزاف الاستعمالات، كندوزو به الطاجين، كنقدمو الصباح مع زيت الزيتون، نقدر ندير فيه لي ساندويش، داير بحال العيش البلدي. نتوما كيجي تشوف ما كتشوفوا غليظ شويه وزوين، وكيجي رطب بهذا الشكل. كنرجعوا للوصفات ديال زمان اللي كانوا صحيين. بسم الله. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا كيجي من الداخل، حيت مدلوك مزيان وخليته مرخوف، كيجي اكثر من رائع. وهذا البطبوط ديال الشعير والقمح الكامل اللي حضرت معكم، وبالصحه والراحه. وشكرا على حسن المتابعه، ونتمنىكم هاد الوصفه تجربوها في البيوت ديالكم، لانها رائعه وصحيه هاد البطبوط. والى اللقاء الى فيديو جديد.